السلام عليكم الاخوان، نتمنى انكم تكونوا بخير. donc في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاولوا اننا نتعرفوا على الطريقة الصحيحة كيفاش اننا نقدروا نتسجلوا في l'ESPES. donc حاولوا الله يحفظكم تتبعوا معايا مزيان باش تفهموا هاد البلينات مزيان. donc هذا الفيديو غيكون غير قصير. donc اول حاجة غنحاولوا اننا ندخلوا le site اللي غنخلي لكم اسفل هذا الفيديو. donc بعد ما غتدخلوا هنا غتحاولوا انكم تكتبوا كود مسار ديالكم اللي فيه حرف وتسعة الارقام. donc غتحاولوا انكم تدخلوه في هذه الخانة. في الخانة الثانية غتحاولوا انكم تدخلوا رقم بطاقة التعريف الوطنية ديالكم. في الخانة الثالثة غتدخلوا تاريخ الازدياد ديالكم. donc بعد ما غتدخلوا les informations كاملين غتكليكيو على connexion باش تدخلوا لهاد l'étape. فهاد المرحلة كيف ما كتشوفوا معايا دابا كيطلع عليكم les informations ديالكم، كيعاود عاوتاني يطلع عليكم les informations اللي غتعمروا. لي اهم معلومات كاين عندنا سيدي هو العنوان الشخصي ديالكم. كيف كتشوفوا معايا هنا كتحاولوا انكم تدخلوا العنوان ديالكم باللغة الفرنسية بالطبع. donc هنا كتدخلوا العنوان ديالكم. بالنسبة للمرحلة الثانية اللي فيها رقم الهاتف ديالكم، كتدخل الهاتف ديالك وتاكدوا منه انه يكون صحيح. بالنسبة للحاجة الثالثة والاخيرة اللي هو الايميل ديالكم، donc دخلوا الايميل الله يحفظكم ويكون صحيح. بالنسبة les filières الاخوان، كتختاروا ال filière اللي بغيتو نتوما تدفعوا ليه على حساب داك الشيء او على حساب les filières اللي كاينين في العمالة ديالكم. مثلا حنا نختاروا مثلا هاد ال filière الاخوان، donc على سبيل المثال فقط غير باش نشرحوا لكم وصافي. donc نختاروا مثلا soins infirmiers. من بعد كنختاروا داك ال branche اللي بغينا ندفعوا ليه في هاد ال filière، و déjà هادشي هضرنا فيه على الشروط، غتلقاو la vidéo هو غيطلع لكم دابا الاخوان. donc تفرجوا في داك la vidéo راه شرحنا يعني المسالك والشعاب اللي كاينين فيها. مثلا نختاروا حنا سيدي infirmier polyvalent، ومن بعد راه كنختاروا يعني الجهة اللي غندفعوا ليها. donc هادشي كيختلف من جهة لجهة. donc automatiquement كتدخل المسار ديالك، كتدخل هاد les informations كاملين، راه هو كيطلع لك السيدي الجهة اللي تابع لها وكيطلع لك les branches اللي عندك الحق تدفع لهم. donc les branches كيختلفوا من جهة لجهه، وكاين عندنا سيدي مسالك تقدر انك تدفع لهم واخا ما عرفت فين تكون. donc غير حاولوا الله يحفظكم تقراو داك المذكرة اللي بارطاجيت معكم في داك la vidéo، راه شرحناها مزيان، فهموها مزيان، وديك الساعة توكل على الله واختار داك ال branche اللي بغيتي تدفع ليه مزيان. donc بعد ما كندخلوا هاد les informations كاملين كنتاكدوا منهم انهم صحاح، وكندخلوا هاد الرقم وكنديروا valider باش ندوزو المرحلة المواليه. donc بعد ما كديروا valider وكتاكدوا من les informations ديالكم حيت ما تقدروش من بعد انكم تعدلوها، donc كيطلع عليكم هاد ال formulaire الاخوان اللي هي مهمة بزاف واللي هي غنوريكم كيفاش انكم تقدروا انكم تيليشارجيوها. غير تبعوا معايا باش تفهموا البلينات مزيان. donc غتمشيو لل souris عادي، ال souris اللي خدام بها اللي كدير من التسجيل، ضروري غتحتاجوها الاخوان PC باش انكم تقدروا تيليشارجيوها. من بعد غتكليكي على imprimer او على print اللي كطلع الناس اللي دايرين PC ب l'anglais، donc غتكليكيو عليها. من بعد غيطلع عليكم هادشي اللي غتشوفوا معايا. donc بعد ما كنكليكيو على print او imprimer، بعد ما هادشي كامل كناخذوا ال souris او ال clavier ديال ال PC ديالنا وكنكليكيو على ديك ال bouton اللي كتكون في ال droite ديالنا الاخوان، راه كيطلع عليكم يا imprimer يا print. donc كتختاروها، من بعد كيطلع عليكم هاد formulaire، من بعد راه كتختار print باش انها تيليشارجي لكم على شكل PDF. donc غنتسناو غير واحد شويه، غنكليكيو عليها الاخوان، ومن بعد راه غيتيليشارجي لكم PDF كيف غنوريكم دابا نيت. donc بعد ما غنكليكيو على imprimer او على print الاخوان، donc راه غتختاروا الملف فين غادي تحطوه وكذلك السمية ديالو، ومن بعد راه غدير save او téléchargement او télécharger باش انه يتيليشارجا. donc هذه طريقة التسجيل في معهد المهن التمريضية وتقنيات الصحة 2023، طريقة سهلة لجميع المتتبعين، وكنتمنى لكم التوفيق للجميع ان شاء الله. وما تنساوش تشاركوا معنا في القناة وتدعمونا ب like الفيديو، partage، باش يوصلكم كل جديد بخصوص اي مباراة.